صح ولا دكتور؟ يا ولا لم عندك؟ جيب لي كرت بسرعة بسرعة بسرعة. دكتور، احنا فحصناه حاليا وطلعت عنده زائدة. عقيل نزار اسمه. صار كل العمليات. ماشي دكتور، احنا راح نجهزها هسه، نجهز، تمام. تحاليله كاملة تكون. ان شاء الله. سويت التحاليل، حضروا له دم. هسه راح نكمل دكتور. ماشي دكتور، ممنون دكتور، صار زحمة، الله يسلمك دكتور. عيوني عقيل، لازم نسوي لك عملية حاليا هسه. من وياك انت؟ دكتور، ما حد وياي. مو مشكلة، راح نسوي لك الاجراءات والتحليلات والطبله على ما يجي اخوك يوقع على العملية وندخلك العملية، تمام؟ ما لك علاقة. شباب، تعال من هنا. عيني كرار، الشاب هنا محتاج عملية، سووا له الطبلة وتخابرون على واحد من عنده حتى يجي يوقع، ينظرون العملية. من واحد منكم تروح؟ انا. انت؟ تمام، احنا اثنين راح. يلا كملوا الطبلة لان عمليته ضروري على ما يجي، يعني مو مشكلة، احنا راح نكمل اجراءاته وعلى ما يجي اخوه ابوه مو مشكلة. بارك الله بك، موفقين ان شاء الله، يلا قواكم الله. مشكلة، خل شكو كل هذا طب للعمليات، لا اهله لا اخوانه، شلون؟ زين، شنو الحل؟ وانا جاي افكر شنو الحل. لازم نروح نشوف ابو الحصان سهل، نقول له الولد دخل العمليات، لازم انه نوافق عليه واحد من اخوانه لو هاي ما حد جاي، هو هسه بالعمليات، لازم احنا نشوف لنا حل. خب ما نظل ساكتين. هاي. والدكتور هم يعتمد عليه. يلا نتوكل. لحظة، يلا خلينا نروح. السلام عليكم. تفضل عزيزي، بايش اخدمك؟ ما ادري شو اقول لك، بس الحالة طارئة وحاله انسانيه، يعني احنا من شفنا انه هو لا جاي ويا اخوه ولا ابوه ولا اهله، فالدكتور من شاف حالته طلعت بيه زائدة وحوله للعمليات، هسه هو منتظر بصاله العمليات، واحنا من واجبنا الانساني لازم نوقف ويا هذا الشخص. ويا ماكو مشكلة، اوصات العمليات وتتصل بذوي اخوه ابوه من الموجود يجي القانون يوقع وبعدين يجيب طبلته وناخذ الاجراءات كاملة ان شاء الله. اشكرك على موقفك وانسانيتك. شكرا طبعا. شكراً. ممنون، ما قصرت. حياكم الله. السلام عليكم. السلام. الحمد لله على السلامة. دكتور. زين اليوم، زين ان شاء الله. الحمد لله. عزيز، 6 ساعات لا ياكل يشرب، ولا 6 ساعات ان شاء الله بس سوائل. خدمتك، اي شيء دكتور. تحتاج، الله تسلم، ما يسلمك. قصرت. الله يحفظك. شكرا لكم وشكرا لتعاملكم. لا، جزيل بالخدمة. الشكر. احنا ابننا هذا. تسلم دكتور. شنو تردون احنا بخدمتكم، علاج. قصر. عندكم الشباب المرضى هنا موجودين، اي شيء تحتاج احنا بالخدمة. دكتور. تسلم. اخذت علاج ان شاء الله؟ أخذت علاج. تمام. تواصل مستشفى الناصرية التعليمي بكوادرها لتقديم كافة الخدمات التمريضية والطبية والعلاجية. شفنا شخص نلتقي وياه. بس من استاذ، ممكن لقاء؟ تفضل. راح اسالك يعني عن الخدمات اللي تقدمها مستشفى الناصريه التعليمي، تمام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا جدا مصدوم اليوم بالكادر الطبي داخل المستشفى، وقامونا بالواجب، ما قصروا ويانا. اخوي سوى عملية زائدة ولقيتهم مكملين كل شيء على اتم وجه، ما بقى الا اجى وقع على الطبلة وما قصروا، جزيل شكرا لهم. وطبعا العلاجات متوفرة داخل المستشفى، وشكرا لادارة المستشفى.